هلاو، شلونكم؟ شايفين هذا اللحم بعدين الكبار اللي نشتريه من السوق؟ اليوم سويت مثله، صار كلش طيب، واهم شيء انه هو سهل وسريع. اول شيء خليت 4 اكواب طحين، طبعا استخدمت كوب جبن انجور هذا الكبير، وربع كوب زيت، وخاشوقة اكل ملح وشكر وخمرة. ضفت مي دافي بالتدريج الى ان حصلت على هيك قوام طري، وغطيتها وتركتها تقريبا 40 دقيقة ترتاح. عندي هنا لحم مثروم تقريبا ربع كيلو، دهين، خليت عليه بصل راس واحد وطماطية واحدة وفلفل أخضر واحدة وسن ثوم واحد ومعجون طماطة ملعقة ودبس رمان وشوية شطة، النوع مال الشطة يكون شوية حلو بيه حلا، وهرسته بمحضرة الطعام. مثل ما تشوفون صار هيك مثل العجينة. هنا عندي العجينة ارتاحت، سويتها شنق، يعني هذا اللي اقدر عليه، خبزتها مثل ما تشوفون، يعني مو كلش بالخبز اني، بس هذا اللي طلع بيدي، وخليتها بطاوة كلش حامية على النار. شو.